السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم شباب؟ اكو ظاهرة كلش جديدة ودخيلة على المجتمع العراقي. يجيك شخص يعلق على منشوراتك بمعلومة غير دقيقة واصلا ما موجودة، او يرد على تعليقك بتعليق مو صحيح وتعليق خاطئ. شنو السبب؟ الناس ما قامت تحلل وبدون فهم، بدون دراسة، بدون علم، يجي ويذب لك هاي الكلمة او هاي المعلومة، اصلا المعلومة خاطئة. شنو السبب؟ يعني والله العظيم ما اعرف شنو اللي جاي يستفادونه. يعني شنو؟ بس يحس عقله هو الوحيد، عقله يشتغل مثلا. يعني مثل العالم، والله مشكلة هاي الناس مشكلة. ينطون معلومات غير دقيقة وتعليقات غير صحيحة، كأنما بس هو عقله يشتغل، وكأنما هو حافظ الأشياء بدون ما يتصفح، بدون ما يدرس، بدون ما يتابع، بدون ما يحلل. يجيب المعلومة كأنما هو فقط يعلم. احنا ما نعلم، بس هو الوحيد يفتهم. هذا الشيء خطأ. يعني هسه احنا رحت للذكاء الصناعي وبحثت عن المعلومة، طلعت معلومته خاطئة. هواي أشخاص جاي يعطون معلومات خاطئة. تحياتنا لكم حبايب قلبي. اتأكدوا من معلوماتكم قبل لا تردون على تعليق شخص. إذا أنت ما عندك خبرة وما عندك ثقافة، فلا ترد عليه بتعليق سلبي ومو صحيح وتعليق خاطئ وما له أي أثر من الصحة. تحياتنا لكم حبايبي.